يا صباح الفل عليكم من الدنيا. النهارده عامله لكم ريفيو عن قطار التالجو الجديد، وبصراحه انا كنت رايحه محطه مصر مخصوص عشان اصور القطار، بس انبهرت بالمحطه والتجديدات والتطوير اللي معمول في محطه مصر. تحس كأنك دخلت المطار مش محطه قطر. بصراحه جميله جدا جدا، وقلت لازم في الفيديو ده قبل ما افرجكم على القطار افرجكم على محطه مصر والتطوير الكبير جدا اللي حصل فيها. تعالوا مع بعض نبتدي اليوم من الاول. اولا كده خدت الطريق عشان اروح محطة مصر، والقطار بيطلع الساعة 2 الظهر من القاهرة لحد اسكندرية، وبيوصل في حوالي 2 ساعتين الا ربع. طبعا وقت قليل جدا جدا وموفر كمان لوقتي. ووصلت محطة مصر. زي ما انتم شايفين المحطة نظيفة جدا وجميلة جدا من بره، وكمان في مكان ATM كل البنوك يعتبر علشان لو احتجت تسحب فلوس وانت بتحجز. ويفضل انك تحجز اونلاين او تحجز قبليها بيوم، بس انا رحت حجزت في نفس اليوم والحمد لله اني لقيت تيكت في نفس اليوم. وجايه مخصوص المحطة علشان اصور قطار التالجو الجديد، ولازم اخد التجربة. انا تقريبا دي تاني مرة هركب فيها القطر من محطة مصر. فاكرين قطر اسوان، قطر النوم؟ دي تاني تجربة ليا برضو. انا موجودة دلوقتي في المحطة طبعا زي ما وريتها لكم قبل كده. رائعة، متحف. يلا بينا ناخد التجربة. اولا كده اول ما بتدخل المحطه هتلاقي مكتب استعلامات عشان لو عايز تسال عن اي حاجه او عن مواعيد قطارات او عن سعر تذاكر. المكتب ده هيدلك، وفي كمان لوحه استعلامات كبيره بمواعيد القطارات واسعارها. هنطلع بقى الدور اللي فوق علشان نحجز تذكره قطار التالجو. هي موجوده في الدور اللي فوق ده. بقى كان المفاجاه ليا. الدور اللي فوق يا جماعه كله مطاعم وكافيهات، اماكن استراحه لحد ميعاد القطر بتاعك. حقيقي روعه. في براندات كتير موجوده فوق من المطاعم والكافيهات تقدر تستفاد بيهم لو انت بقى الصبح بدري لسه هتفطر، لو انت عايز تتغدى، لو حتى بالليل تتعشى، تقعد تستنى في مكان نظيف جدا جميل جدا معمول على اعلى مستوى. حتى اماكن حجز تذاكر الVIP او تذاكر التالجو هتلاقي في اماكن الانتظار جميله جدا. بعد كده بتاخد رقم وتستنى الرقم بتاعك عشان تحجز التذكره بتاعتك. انا حجزت قطار التالجو. سعر التذكره الدرجه الاولى 200 جنيه والدرجه الثانيه 150 جنيه. يا جماعه القطر فعلا يستاهل سعر التذكره بتاعته، وسعر التذكره كمان مش كبير بالنسبه للخدمات وسرعه القطر وتوفير الوقت اللي انت بتوفره علشان تروح اسكندريه. عايزه اقول لكم كمان ان في مكتب خاص لحجز الاجانب في محطه مصر. يعني الاجانب اللي عايزين يحجزوا بيروحوا على المكتب بتاعهم ويدفعوا بالدولار او بالمصري، بس المهم بسعر التذكره الخاص بيهم، وما ينفعش يدفعوا سعر تذكره المصري العادي والا هيتغرموا غرامه، ودي مكتوبه في الارشادات اللي موجوده على الازاز اللي في المحطه. قعدت بقى في المكان الحلو ده استنى ميعاد القطر بتاعي اللي هو الساعه 2 زي ما قلت لكم في اول الفيديو. ده الميعاد الوحيد يوميا من محطه مصر بيروح لاسكندريه من القاهره، وطبعا ليه مواعيد تانية من اسكندريه الساعه 6 صباحا. وانا بتمنى وبناشد في الفيديو ده ان يكون في مواعيد صباحيه لقطار التالجو علشان الناس اللي بتحب تروح صد رد وترجع في نفس اليوم فيقدروا يستمتعوا باليوم من اوله في اسكندريه. وصل بقى القطر على الرصيف بتاعه. هنركب دلوقتي القطر ونشوفه من جوه ونشوف القطر اللي معمول عليه الضجه ده حلو قوي ازاي. عايزه اقول لكم شويه معلومات كده عن قطار التالجو. مصر تعاقدت على 6 قطارات تالجو، واسبانيا كمان ادت القطر السابع هديه للشعب المصري. السرعه القصوى للقطار ده 160 كيلومتر في الساعه. قطار التالجو بيتكون من جرار امريكي و13 عربيه، 5 عربيات منهم درجه اولى و8 عربيات درجه ثانيه، وبين كل عربيه وعربيه في باب الكتروني الفتح، وكل كرسي كمان موجود فيه شاشه، وفي 4 شاشات كبيره موجوده في كل عربيه بتوضح لك الطريق ودرجه الحراره والساعه. كمان موجود في القطر منطقه مخصصه لذوي الاحتياجات الخاصه، وحمام كمان مجهز ليهم على اعلى مستوى. كمان موجود كافيتيريا محترمه جدا في القطر، بس ممنوع التدخين تماما. حمام القطر معمول على اعلى مستوى، موجود فيه صابون وواطه بلاستيك كمان زي الطياره بالظبط عشان استعمال مره واحده. وكمان موجود ترابيزه عشان غيار الاطفال، وفي كمان مجفف كهربائي. طقم القطار بجد حاجه محترمه جدا، ادب، احترام، شياكه، لباقه، مظهر جيد جدا جدا. تم اختيارهم واضح جدا بعنايه فائقه. سعر الوجبات ممتاز جدا جدا على القطار. يعني انا خدت وجبتين شيش طاووق وقهوه، دفعت في ده كله 200 جنيه، وسعر القهوه كان 15 جنيه. يا جماعه حسيت كده ان انا راكبه طياره. الكرسي كمان مريح، احلى واريح من كرسي الطياره نفسه، غير انك ما بتحسش بالطريق خالص ولا بتحس بهزازه طول الطريق. وكمان موجود كاميرات في كل مكان
مكان في القطر واجهزه استشعار عشان لو حد شرب سجاير او حاجه، غير ان موجود الطاقم اللي بيسالك كل شويه تحب تاكل حاجه او تشرب حاجه، بيعدي عليك طاقم الضيافه زي الطياره بالظبط بالعربيه اللي فيها الميه والعصير والقهوه والشاي وكل حاجه تقدر تطلبها وانت قاعد مكانك توصل لك في نفس اللحظه. غير ان الكراسي مريحه جدا، كمان موجود فيها شاحن كهربائي عشان تشحن اللابتوب بتاعك او تشحن الموبايل بتاعك. عجبني قوي فكره الاناره او الاضاءه اللي موجوده في جنب الكرسي عشان لو هتقرا كتاب او هتكتب حاجه تكون في اضاءه قويه جدا. بصراحه قطار محترم، تطور عالمي موجود عندنا في محطه مصر دلوقتي. كمان ان شاء الله هيكون موجود قطار التالجو هيروح الصعيد قريب جدا وفي مسافه قليله وباسعار كويسه جدا. ودي كانت تجربتي لقطار التالجو من محطه مصر لمحطه سيدي جابر في اسكندريه، وان شاء الله شوفوا معايا ريفيوهات تانية كتير لقطار التالجو اول ما يوصل لمحطات الصعيد قريب جدا.